قوات شعبنا المسلحة، وكنت عايز احتفل معاهم في عيد الجيش، لكن طلع قرار من قوات الشعب المسلحة ممنوع اي تجمعات واحتفالات، لانه لوضع البلد وللامن بتاع البلد. لكن انا كنت خاطه وتذكرتي كانت داير امشي افاجئ الجيش هناك، لكن لو كده بقت ما في طريقه رجعه او طريقه انه زول يجي. هذا احتفلنا الليلة بجاي مع قوات الشعب المسلحة، وان شاء الله يكونوا فرحوا، وان شاء الله يكونوا صوتنا واصل وهم مبسوطين بعيدهم ده، وان شاء الله حماسهم يزيد ونسمع الجميل والجميل والاكثر ان شاء الله، لحد ما ندخل السودان قريب ونجي السودان، وممكن نجيكم في اي لحظة. السودان ما حقنا والبلد حقتنا، نحن اسياده يا جماعة، والغاده اولاده والفدائيين حقيننا، ولا مش كده؟ لغاية الليلة صوتي ده شفت بس. حامد. ندى. Okay، التحية لك. نخلي اخواننا الضيوف دول يختموا في دقيقتين دقيقتين. طيب. معلش، ما الصوت طول من الغنى. حبابك يا حامد، دقيقتين دقيقتين لاخواننا ننهي القصة. التحية لك حامد. تفضل. طيب، نص الدقيقة. التحية والاجلال لاستاذ الندى القلعه، تحياتنا لك وشكرا جزيلا، وده واجبك، ده واجبك، وده واجب كل انثى اصيلة في السودان. حبايبي حبايبي الألف وزيادة الموجودين، حبايبي بحبكم زي عيوني، انتوا حبايب قلب ندى كلكم، عليكم الله الألف اللي قاعدين ديل، بس كل زول يعلق بعلم السودان قبل ما أقفل، عليكم الله بدون أي تعليق ثاني، بس علم السودان كلنا يا جماعة. تفضل يا طيب، التحية لك، والتحية أول حاجة موصولة للقوات المسلحة، هيئة القادة والأركان في الجيش السوداني، والتحية موجودة وموصولة لضباط صف القوات المسلحة والقوات والحركات المسلحة. التحية للقوات المشتركة وقوات إريتريا وقوات دب جوا وقوات خشن. طبعا يعني أنا عندي طعمية، بس طعمية مبسوط. العيد ده فيه حاجة، فيه صحن قدح بتاع الطعمية بتاع كبكبة خالي قشرة، لأنه خالي قشرة عشان ما بينفخك، تطق بمزاج من وحبة عجورة. الليلة طبعا مشوا جنيف وكان الجيب كان مخيط من جوا، يعني الجيب تعاين لك كده ومن جوا مخيط، جيب مقلوب، ما في حاجة، ما في اي شيء. وطبعا ما تلاقينا في الطعمية بتاعت بالذات الطعمية اللي حصلت في الفاشر، ما تلاقينا والله. بنبارك لكم الطعمية هناك، الجثث اللي هناك، الرمم اللي هناك، الشيء اللي هناك، عايز منكم قندهار الفاشر. وتحياتنا لكم، واحنا سعيدين بكم، ونسال الله سبحانه وتعالى النصر، والنصر قريب. الناس تتوحد وتخط يدينا مع بعض، وشكرا جزيلا. قدام بس امني يا جين. تحية لك يا حامد، العزة بك. الدولي حبابك. حبابكم والله ما عندنا كلام كثير في الختام. أول حاجة ده واجبنا كلنا بالأستاذ ندى اتجاه الوطن. أنا حابب أشكر جيش التكبيس الذي وصلنا إلى مليون تكبيسة، وجغم جغم بلاغات القحاطة وبلاغات الجنجويد كلها. تحية أنا بحبكم. التحية لجيش التكبيس في هذا اليوم المبارك، عيد قواتنا المسلحة، عيد الجيش. كلنا استمتعنا وفرحنا معاهم في عيدهم، زي ما هم مفرحيننا بجغم الجنجويط والانتصارات. التحية للمشتركة وكل الحركات المسلحة الداعمة للجيش المخندقة في الخنادق مع القوات المسلحة ومع الشعب السوداني. كلنا في خندق واحد بإذن الله، كلنا مع بعض منتصرين بإذن الله على كيد الخائنين والعملاء. بإذن الله ربنا حينصرنا. رسالتنا لكم الأخيرة، الناس تقف مع جيشها، الناس تقف خلف القوات المسلحة، الناس تدعم بصوتها الناس الخارج السودان، إنه ربنا سبحانه وتعالى خلاكم خارج السودان لإعانة أهلكم ولدعمكم عبر الإعلام الإلكتروني لقواتنا المسلحة السودانية. فاليوم سببنا ضربة موجعة جدا بهذا اللايف الكبير لكل قحاطي وكل دعامي خاين للوطن. التحية لكم والتحية للجيش الموجود تحت على مستوى التعليقات. أبقوا راكزين، أبقوا الصمود، أبقوا الصمود، أبقوا الصمود، أبقوا مع الجيش وكلنا جيش. تحياتي. التحية لك يا الدولي والعزة بك، ودائما كافي وافي. وانا اقول لكم قولة شوية يا جماعة برضو، عشان كان درت قبال امشي لاخوي ابو صالح، لو درت توجعوهم صحيح. الناس دي امس بيتحاججوا والله، في عندهم لو live فيه 220 نفر كده، قاموا قالوا ان احنا كتار ولايفات هنا. يا جماعة بس خدتوا لنا عيد الجيش ده. عشان توريهم حجمهم قدر شنو. انا متاكد ما حتلقوا قحاطي حايم في المنصة دي. لو الناس كلها اخذت اللوجو اللي خدتنا نحن وحامد اخوي الدولي ده استاذ ندى ده وتوحدنا فيه في عيد الجيش ده، صدقوني انتم بتضربوهم ضربه كبيرة. ابو صالح التحية لك والعزة بك، والمشتركه دائما رافعه راسنا، وكل عام وقواتنا المسلحة بخير، والمشتركه شغالة شغل جميل تستاهلوا عليه كل التهنئة. التحية لك يا اخوي ابو صالح، تفضلوا. تسلم يا سفيان. اولا بشكر استاذ الندى والف مبروك لعيد القوات الشعب المسلح. والله يعني نحن الجيش اصلا يعني ده اللابسينه للجيش، بس انا ما عندنا حاجة للزول، يعني جيش جيش وخدمه لوطننا لليوم نقطة، يعني ما عندنا حاجة تانية. هو ربنا زاده خلقنا عشان الزول تحمي وطنك مالك ارخك وحاجات كده يعني. واستاذ الندى معانا يعني ما قاعد بيقصر معنا، يعني لما ماشيين على غلط قاعد بوجينا يعني، وانا اصلا يعني في الطريقة الصحيحة، لكن الاخطاء مع الناس برضه يعني. استاذ الندى معانا وما همانا، يعني ورانا معمر. ما همانا. جياشه والمشتركه معانا ما همانا اصله. ان شاء الله، وانت معانا وبخلفنا امامنا انت معانا، ونصر قريبا، وسوف والله سوف يعني يكون في بشريات حارة قريبا وتسمو يعني بقول لكم يعني ولاية شمال دارفور فاشر وكون تاني ما في جنجويد يعني، وده نهايتهم وده نهايتهم. يعني هسه واقف في كومة لكن تاني ما معروف بحصل وين، لكن يعني ده النهاية بتاع جنجويد. ونقول لكم شكرا جزيلا ولكل المشاهدين، والف شكر لأستاذ الندى، وربنا يديك الصحة والعافية وربنا يزيدك وخليك معانا ونحن خلفيك ونصر عند الله و morale morale يعني morale فوق. واولادي وانا معاكم طوالي والله العظيم. ابشروا بالخير، لا تشيلوا اي هم، امات السودان كلهم معاكم والسودان اخواتكم كلهم معاكم. خلوا بالكم من نفسكم وارموا قدام. اغنية الختام دي مهمة شديد، احنا دايرين لنا ثلاثة. احنا قفلنا خلاص. انت وين يا اخوي؟ انت طوالي رامي اشارة شمال يا حامد. حامد قفلنا احنا في الوداع هسي، خلينا نسمع المستشارة دي وجايين حامد يحليلك والله قفلنا خلاص. انا حليل لنا كم ساعة انت كم ما عارف ساي. حبابك يا سيادة المستشارة. قاعد معاكم شايفكم انا، لكن كنت بعيد شوية بس. تحياتي. ان شاء الله العرس الكبير، العرس الكبير ده حيكون على ارض السودان، حنكون زي المجانين. انا عاد انا حارقص رقيص اليوم ده، كان اكلمكم يا عديل كده، وانا حارقص مع الجياشه ده زي المجنونة. بس خلينا يجي الانتصار الكبير وربنا يجمعنا ويلمنا. فرحه الناس دي كلها حتكون بترقص كده زي اللي عندها هستيريا بالفرحه ورجعت الوطن يا جماعة. الله يجيب العرس الكبير يا جماعة، الله يجيب العرس الكبير يا رب يا رب يا رب. زي صحن بتاع باشري قدر الليلة وميس، اي جياشه القاه خط الحنة في يده، اي جياشه خط الحنة في يده. احنيكم كلكم مشتركة جياشه جهاز هم، بس بالقطع جيب يدك والحنه في يدك العرس الكبير. ان شاء الله ربنا ينصركم يا رب يا رب. يلا يا حبايبي بسلم عليكم كلكم. معليش أنا جيت متأخرة، لكن برضو يعني لحقت آخر الحفلة الحمد لله. والجياشة ما بس اللابسين أخضر، الحرب دي بقت مننا كلنا جياشة، بالكلمة والبعمل الأكل والبالرسمة والبأي شيء. أي إنسان ساهم في الحرب دي إن شاء الله حتى بكلمة كويس هو جيش، والنصر ده لينا كلنا. وزي ما قالت ندى يا رب نتلاقي كده كلنا في السودان ننقص كده للفجر. واكتر زول داير مستشاره سيدة المستشارة فجر من يا اختي؟ لا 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 ما في فجر، ما في فجر. الحكومة تسمح لنا والجيش يسمح لنا يحرسونا اولادنا الجياشه، نطلع سرايرنا في الشارع، في الشارع، حيلتنا تحت الاكل في الشارع، ضبايحنا في الشارع، قهوتنا في الشارع، واولادنا جنبنا، اولادنا الجياشه جنبنا، والزغاريط والصيقان بتاعت الزلابيه والضبايح والخضارات بجاي. ده عرس يا جماعة، ما داير زول يقول لي. ما داير زول يقول لي نحتفل لنا في ساحة خضراء ولا نقعد في الحتة الفلانية. كل البيوت رقيص في الشارع ده، في الشارع ده. والله اليوم ذاك اي زول عنده موهبة بتاعت غنى او عايز يسكت الوقت ذاك، تطلع كلكم عرس تغني السودان باللوكه، كله. بالبنقص، بالطبله، بالباغه. إن شاء الله يا رب يا رب. والتحية خاصة لك يا سعادة الفريق ندى، والله انت أكثر من ده كله، وليك خاصة. أيوه ربنا يديك العافية إن شاء الله. تسلمي يا قلبي، تسلمي تسلمي. حبايبي جمهوري تحت يا جماعة، حبايب ندى والله أنا بحبكم، أنا بحبكم انتوا كده كده حتة من دي دي بوسة لكم انتوا اللي انا حسي رايح وما قادر اشوف عيني عن الصوت كيف. تقول شغالة انصاف مدني ما تسمعني، تقول دق لي دلوكه من غير مايك ولا sound، صوتي كله. لكم الف تحية وربنا يخليكم. التحية لك. بحبكم شديد. خلينا نسلم على ماما الرحاب دي ومصطفى والشباب ديل عشان نختم. حباب نسرين جاتنا متاخرة والناس ديل جونا متاخرين والله. ماما رحاب التحية لك يا اخي، كل عام وانت بخير وجيشنا بخير وكله بخير. يا اخي ندوش الماكنتوش والزغاريد في الحوش الشارع، بس رسل التوب ده اول حاجة كده خلي الجيش. صوتك والله مش الجري. انا كم ما والله. عملت لك، انا أي كم ما والله. عملت لك مصنع بتاع ثياب يا بس حليل. بتاع جيش، تلبس اجباري، إن تلبس شاء الله. اجباري بقرار جمهوري، تلبس جيش اقول لكم. يا ربي يا ربي، ربي يسلمهم بجناح جبريل ويغطيهم يا ربي يا ربي، وننتصر ونرجع تاني نلبس ثيابنا ونقدل يا ندى، نرجع تاني ملوك وبنات ملوك، نقدل بالعز ونقدل بالشهامة ونقدل بالكرامة، وأصلا ما بنتراجع. وكان مات الجيش يعني نحن الجيش، وانتوا يا الجيش زي ما قالت ندى انتوا اشتغلوا شغلكم ونحن النسوان بنشتغل شغلنا. الله يرضى عليك دنيا وآخرة، ويا رب نشوف الجيش في أعلى المراتب، في أعلى المراتب. ولو نسيتوا الجيش تعالوا شوفوا التاريخ، ولو ما عارفين الأكاديمية العسكرية الحربية يعني شنو تعالوا شوفوها. ما درست استراتيجيات عسكرية، ما بتعرف تضرب سلاح، أقعد لنا في الكنبة الورا. بنفرح وبنغني والنصر جاي بإذن واحد أحد. وكان طيبين في الدنيا، انت بتغني وبرقص لك أنا. أبشروا وأبشروا بالعز، وإن شاء الله نتلاقى. الله يرضى عليك. اليوم ذاك زغاريت، واليوم ذاك العرضة، واليوم ذاك كلنا أولاد الوطن وكلنا بنات الوطن، نفرح. الوطن ده حقنا، ما حق زول، ما حق زول. نمشي شفتوا أنا غايته بس باروني، أنا بس باروني، نلف نبدأ عد من الشريك نختمها في دارفور بهناك. وانت يا مشتركة نظفوا لنا شارع عشان نجي هناك دارفور دي نقلبها قلب بفوق. يا زول عافين لك، عافين لك، انت دار تكفلي معاكي سلامه. مصطفى دار تقول حاجة لان هي تعبانة وخلاص، دار تكفل، دار تقول حاجة ولا خليها تكفل؟ الليلة ما يومنا، ما في الجاي ان شاء الله. مصطفى ان شاء الله طيب. هي ليكم يا أخي. معاك سلامه، معاك سلامه يا استاذ ندى، ومعاكم سلامه كلكم يا شباب. شكرا لك.